بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. أنا أقرأ برواية ابن زكوان عن الإمام عبد الله بن عامر الشامي من طريق الأخفش من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما. ما شاء الله. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. ما شاء الله. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. ما شاء الله. أحسنت، بارك الله فيك. إن هذا لهو الفضل المبين. ما شاء الله، ممتاز. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى ما شاء الله. أحسنت وزينت يا قاري، بارك الله فيك. لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. ما شاء الله. ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. ما شاء الله، مقام جميل ما شاء الله. فتبسم ضاحكا من قولها
وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ما شاء الله. اللهم أدخلنا أجمعين في عبادك الصالحين. وتفقد الطير. الله الله. فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. ما شاء الله. لأعذبنه عذابا شديدا وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. ما شاء الله. مقام عجم جميل ما شاء الله. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. ما شاء الله. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. ما شاء الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. ما شاء الله. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. ما شاء الله. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي. ما شاء الله. اللهم زد فزد. وما أدراك ما هي نار حامية. صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفس، وقرأ بها على ابن غلام الفرس، وقرأ بها على ابن داود سليمان بن نجاح، وقرأ بها على الداني، وقرأ الداني بها على الشيخ أبي القاسم، وقرأ بها على النقاش، وقرأ بها على الأخفش، وقرأ بها على ابن زكوان، وقرأ بها على أيوب بن تميم التميمي، وقرأ بها على يحيى بن الحارث الزماري، وقرأ بها على الإمام عبد الله بن عامر الشامي رحمهم الله تعالى عليهم أجمعين.